سلام كي دايرين لاباس عليكم؟ كنتمنى هاد الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. دونك جيت نبارطاجي معكم هذاك الشيء اللي شريت في لي فيت دو فان داني. المهم جو سويت كاميم اون تري بون اني بالصحه والسلامه ان شاء الله، ويترفع علينا هذا الوباء ونرجعوا لحياتنا العاديه، لان فريمون هذا الشيء طول. يا ربي السلامه، يا ربي تحفظنا وتحفظ لنا عائلاتنا ونو بروش نو زامي بيان سور. المهم في هاد لا فان داني حنا فان بارتو كيحطوا لا بيل فيسيل، لا بيل ديكو، تو سكي بري دونك بور لي فيت دو فان داني. اي جي بروفيتي انا باش نشري كيلكو زارتيكل ديال لا فيسيل ولا ديال لا ديكو. غادي نبدا نوريكم داكشي اللي شريت من اكسيون. دونك غادي نبداو بهاد لو بلاطو. يوبي دونك هاد لو بيتي بلاطو اللي pour apéro ولا pour une entrée، فيه دي كوبيل، فيه دي فيرين، دي بتيت كويير، وعنده هاد اليد هادي اللي انا يلاه ركبتها. نتوما راه باقي ما كملتش الفيس تدخل، غير باش نوريكم سكو سا دون. نقدروا نستعملوا لو سيبور بلا ما نديروا ليه هاد اليد اوسي. غادي نوريكم لا بواط pour voir سكو سا دون، حيت انا باقا ما استعملتوش. شريته بواحد 3 اورو 45 ولا 49 جو نسي بلو اكزاكتومون. غادي نوريكم لا بواط. دونك لا بواط ديالو هي هذه. فوالا انا جو تروف كو سي تري جولي كوم بريزونطوار. الارتيكل اللي شريت عاوتاني من اكسيون هو هاد لو بوتي بلاطو. دونك هادو فريمون لي زارتيكل ديال اكسيون كيطيروا واخا ولينا كنشوفوهم بارتو في كاع الديور. المهم سا ريست دو لا فيسيل با شير وزوينه. دونك نحطوا طابله محدقه غير ا بوتي بري. هاد لو بلاطو اي سون با شير، انا لقيت منهم 6 خديتهم. خديتو ب 1.12 الواحد. دونك فريمون با شير. الا لقيت شي تصويره، المهم استعملتهم بالنسبه للفاكهه وداكشي. الا لقيت شي تصويره غادي نحطها لكم او مومون دو مونتاج. دونك كيف ما قلت لكم خديت منهم 6. لقيت هاد لي فيرين هادو، خديت منهم 2 ديال الباكيات. المهم فريمون صغيورين ومقدودين، دونك يجيو زوينين اي با شير. 6 دايرين 1.99. دونك با شير، رخص واقيلا كاع من لي هادوك لي فيرين ديال البلاستيك اللي كنشريو دي فوا. اي دونك فوالا خديت منهم 12. عندي هنايا واحد لو بريزونطوار اوسي اللي داير بحال هكا. انا عجبني. بون بالنسبه لدي ماكارون ولا حليوه ديال الكعب الغزال وحليوات مغربيه، علاش لا. فريمون كاين اللي غيستعملوا بور لا ديكوراسيون، دونك يحط فيه دي بوجي ولا. المهم هو انه ماشي غالي، 4.90 ولا 4.50 والله ما عقلت. المهم ما واصلش 5 اورو هذا باش شريته. المهم انا كنحط حدايا هنايا. دونك حطيت كلشي باش ما ننساش داكشي اللي شريت. دونك هاد لي بلاطو بحال هكا هانتوما، انا باقا ما خدمتش بهم داير، باقي فيهم هاد ديالهم داك ديال لا بروتيكسيون. فوالا المهم كاين اللي ما كيعجبوش هاد الحجر بزاف، ولكن بور لو بري مو جو تروف كيف ما قلت لكم سي انتريسون، سا ريست انتريسون باش نحطو طويبله محدقه باثمنه رخيصه. دونك تلفات ليا الهضره. دونك هاد لي بلاطو خديت منهم 2 وخلصتهم بشي بقى من 5 اورو، 4.90 ولا 4.99 والله ما عقلت. ها هما. دونك خديت منهم 2. خديت هاد لي سيت دو تاب. دونك انا خديتهم في هاد لا كولور باسكو جي اشتي دي اسيت. غادي نوريهم لكم في لو غري ان بو ايريزي. وعجبني هاد لو بلو، ولكن مالوغوزمون لقيت فيهم غير 4. دونك خديتهم من اكسيون اوسي، دايرين ليهم شي 2.99. دونك فريمون عجبوني. لقيت منهم غير 4 خديتهم. مي كومونسي شي اكسيون ديما كاين لي زاريفاج. دونك غادي نعاود نطيح فيهم ان شاء الله وغنعاود نكمل منهم. خديت باقي ليا من اكسيون. دونك هاد لو بلاطو داير 9.90. غادي نحلو باش نوريه لكم. جوري دي نحلو قبل ما نبدا لا فيديو مي بون نسيت. دونك سوينيه داتاي واخا نكونوا غير بوحدنا. انا هادشي اللي تعلمت عند ماما ملي كنحطوا لها شي بلاطو ماشي هو داك، كتقول لك رجعي للكوزينه وجيبي لي بلاطو مقاد، ما تحطيش لها شي بلاطو بلاستيك ولا بلاطو كحل. واخا تكون غتشرباتي غير بوحدها، نكون غير بوحدي نحط سوينيه زوينه، حيت ملي كيكونوا الضياف بيان سور كنحتاجوا صينيه كبيره. اي فوالا فريمون با شير حتى هو شي 9.90.
فوالا. ودونك هاد لي بو ابروفيزيون هادو حتى هما زوينين كنلقاوهم بارتو ولكن باثمنه شي شويه طالعه. انا خديتهم من اكسيون مالوغوزمون لقيت غير 3 خديتهم من اكسيون 1.99 فريمون زوين. انا بغيتهم لي سيريال ديال الفطور باش ما يبردوش دغيا دونك راهم جاج فوالا. دونك ما كرهتش نلقى منهم بزاف مي بون جي في با مال دالي رتور لاكسيون مازال ما عاودوش يحطوهم ولا كيحطوهم وكيطيروا راكم عارفين اكسيون. المهم اي سون فريمون با شير 1.99 فوالا. دونك سالينا من اكسيون غادي ندوزو لا فيسيل اللي شريت من كارفور اي فريمون زوينه. غادي نبدا بهاد لو سالادجي ها هو. دونك هذا 5 يورو. انايا مهم كنحماق على لو دوري في لا طابل كيجي زوين. كاين اللي ما كيعجبوش كيقول لك وا صافي ترو سور لا طابل. انا جيم بوكو لو دوري اي دوكو دونك فوالا لقيت هذا انا اللي عجبني بزاف فريمون استعملته اي زوين في الحطه كيجي زوين. دونك سي ان بوتي سالادجي. لقيت هادو دونك بون باغ كونطخ لقيت منهم غير جوج دونك خديتهم دايرين 1.99 الواحد. بالنسبه لي سموسي العصير سي جولي سور لا طابل بلا باي ديالهم في الدوري. عندي في لي كولور كنت شاريهم من اكسيون مي هادو عجبوني. شريت هاد لي زاسيت فوالا. دونك هادو راه خدمت بهم دونك لقيت شي تصويره او دو مونتاج غادي نوريكم سكو سا دون سور لا طابل. دونك سي ان سيت اللي فيه انفان كارطونه فيها 18 بياسه فيها هاد لي زاسيت بحال هكا. جو سي با واش كيبان لكم مزيان غادي نحط باش نوريه لكم فوالا. وعندنا لا بوتيت اسيت اللي دايره بحال هكا فريمون كيجيو زوينين بجوج فوالا. ولا عندنا لاسيت كروز بيان سور ما غاديش نستعملهم بثلاثه في خطره واحده. ولا لاسيت كروز الا كانت غنحطو شي سوب انا نقدر نستعمل لاسيت كروز ميم بور لي سالاد باسكو جاتني ماشي غارقه بزاف بحال ان بول اي دوكو دونك نقدر نستعملها حتى في اون اونطري علاش لا. كل كيدير داكشي اللي بغا اي فريمون هاد لو موتيف بوتيت سي با tout à fait هاد لو ديزاين ولكن je vous assure que j'ai vu à peu près le même service عند ميزون دو موند بان بري لي تري تري زيلفي. اي دونك هادو كيف ما قلت لكم كارطونه فيها 18 بياسه خديتها ب 30 يورو اي دوكو دونك شريت 2 كارطون باش يعطيني ان سيرفيس ديال 12 في الطبله. جي اشتي اوسي هاد لي زاسيت اللي حمقوني فريمون زوينين بزاف باغي استعملتهم اي دوكو دونك انا جي ماريي هاد لا غروند اسيت درتها مع ملي سربت لا طابل درتها مع هادي اي جات فريمون زوينه. ها نتوما كيف ما كتشوفوا اي هادو الوغ هاد لا فيسيل كلها شريتها من كارفور. دونك هادو دايرين 3 يورو لاسيت. خديت منهم 10 حيت 10 هما اللي لقيت. جوري بريفيري ناخذ 12 فواغ 13 ولا 14 لان كيف ما كنعرفوا الله يحفظ والله يحفظ الباس ديما كطيح لينا من اسيت تقدر تهرس اي دوكو دونك الا شريت 13 ولا 14 ديما كنلقى لو سيرفيس ديما كيبقى كامل عندنا. مي مهم لقيت منهم غير 10 دونك خديتهم. Et 3 euros, je trouve que c'est pas cher comparé au prix de Maison du Monde ou la Zara Home ou la H&M Home. Quand les assiettes, 7-8 euros l'assiette. Et je trouve que c'est quand même très cher parce que ملي كتهرس لك une assiette vraiment كيبقى فيك الحال. Donc voilà, غادي ندوزو لهاد لو هذا je sais pas comment on les appelle هاد لو بلا اللي كنحطوا فيه جو سي با ان غراتان ولا نقدروا نسربيو فيه الحيمات ولا. المهم انا عجبني في هذا لو دوغي. فيه هنايا لومبلاسمون باش نحطوا جوج ديال الشميعات فوالا كيجي بحال هكا. اي فريمون غادي باغي غندير لكم لا فوتو ولا لا فيديو اللي لقيتها au moment du montage كيجي في التربيه غزال. دونك الغلاقه ديالو لو دوغي ديالو نا با بوجي باسكو ديجا استعملته وبقى مزيان. دونك شوف كو بقى مزيان. هذا خديته ب 30 يورو اي هذا باردون ماشي من كارفور دونك خديته من عند العرب اللي كيبيعوا لا فيسيل. دونك كيف ما كنقول ديما انا المهم انا خدامه في واحد لا بوتيت كومون اللي لاصقه على مونت لا جولي دونك معروفه مونت لا جولي بالعرب. اي دونك كاين بزاف ديال لي ماغازان ديال العرب تما. اي دونك خديته من هذوك لي ماغازان اللي كاينين تما. هاد لا كاراف ها هي حمقاتني خديتها ب 10 يورو من كارفور دونك كتجي زوينه في لا طابل. انا عجبتني دونك و 10 يورو جو تروفي سيتي با شير. خديت هاد لي فيرين اوسي من كارفور دونك لا فورم ديالهم الي ديفيرونت هادوك اللي وريتكم اللي خديت من
من اكسيون. دونك هادو سته كوميم دايرين واحد 5 اورو، مي فريمون زوينين. حتى هما خديت منهم جوج ديال الباكيات. عندي هاد لي زاسيات هادو فريمون باقا ما خدمتش بهم ولكن زوينين. هادو خديتهم ب 1.50 لاسيت، دونك فريمون عجبوني وحطوهم في كاع لي كولور. اي انا مشيت واحد النهار وكنت زربانه وقلت بون تنرجع ونختار على خاطري لي كولور. ملي رجعت فريمون طارو لقيت 4 من هادو سي تو. دونك 1.50 رخص من هادوك اللي كنشريو اون بلاستيك ديال كنشريوهم مينيموم 3 اورو باش نديروهم تحت لي زاسيت. دونك فريمون عجبوني وكانوا كيف ما قلت لكم في كاع لي كولور، لو روج لو بلو الفيو روز لو غري، كاع لي كولور. دونك انا خديت منهم 4 في الدوري 1.50 كمان لاسيت. فريمون زوينين هادو اوسي. غادي نوريهم لكم عجبوني. هادو فريمون حاطين بحالهم في ميزون دو موند، حاطينهم بشي 6.90 لاسيت. انا شريتهم 3.50 لاسيت. مالوغوزمون لقيت فيهم غير 5، ما عرفتش واش حيت تهزو دغيا بقيت كنسول عليهم وما عاودوش حطوهم. دونك هادو دايرين 3.50 لاسيت فريمون زوينين. مازال ما لقيتش ليهم لي زاسيت الصغار، باقي ما كملتش لو سيرفيس، مي غيعاودوا يحطوهم فورسيمون. دونك غادي نبقى نمشي مره بوتيت ماشي هاد العام، العام الجاي الله يرزقنا غير الصحه والسلامه حتى نوصلوا للعام الجاي ونقدر نعاود نلقاهم. دونك فوالا عجبوني. هادو 3.50 حيت كبار. Je pense que c'est du 30, diamètre 30. Carrefour, donc j'ai fini avec... Non, j'ai pas encore fini avec Carrefour. باقي ليا لي فير فريمون زوينين. شريت منهم. دونك غادي نحل واحد اخر حيت عندي ديجا لي فيغ. ان فيت شريت 12 4 دايرين 12 اورو لي 4 فريمون زوينين. ها نتوما كل ان فيت كل كرتونه فيها 4 مشكلين. ان فيت سي با لو ميم موتيف دو ديكو. ها نتوما الا كان كيبان لكم هذا الكاس، هذا ها هو كيفاش داير. وغادي نحط لكم راه خدمت بهم في العراضات اللي دوزت، غادي نوريكم سكو سا دون سور لا طابل. عجبوني بزاف. دونك حنايا كنشربوا المناضه مع الماكله ولا الماء، اي فريمون زوينين. دونك كيف ما قلت لكم 4 ب 12 اورو، خديت 12. دونك كارفور هادشي اللي شريت. غادي نوريكم واحد لا جو سي با كومون لي زابيل. بريف هادي لقيت منها غير وحده، دونك مازال غادي نمشي ناخذ منهم عند واحد السيده كتبيع لا فيسيل في ايبيني سور سين. اي دونك فوالا جو سي با التمر، لي غاتو، لي ماكارون، اي حاجه نقدروا نحطوها فيهم، نقدروا نستعملوها غير بوغ لا ديكوراسيون. عجباتني بزاف. خديتها ب 12 اورو. اي دونك غادي تعاود تجيبهم وغادي نمشي. انا بغيت منهم 3 نحطوهم في اون طابل ملي كنكونوا كنتسناو الضياف، نديرو فيهم شويه ديال اللوز والبيستاش قبل ما يدخلوا الضياف. فوالا المهم انا عجباتني. دونك غنزيد منها جوج 12 اورو. خديت هاد لو طاجين اللي بيان سور راكم عارفينو، راه قدام وكلشي شراهم. انا يلاه لقيتو. دونك خديتو ب 30 اورو. خديت الكبير بيان سور فيهم 3 تاي. والله ما عقلت هذا واش سي دو 30، جو بونس سي دو 30. خديتو ب 30 اورو. دونك فوالا زوين. باقا ما طيبتش فيه. المهم عجبني وخديتو. شنو خديت عاوتاني؟ اي صداع باردون. دونك خديت هادي ديال لي غاتو. خديتها في هاد لو بلاطو ديالها. بون انا خديتها من بابو. دونك خديتها ب جو بونس 8 اورو. اي جي تروفي كو سيتي فان ما غالياش. دونك هادي استعملتها للغاتو ولو بلاطو غادي نستعملو بوحديتو. دونك ابري نقدروا نحطوا فيه لا بتيت هاد لا سباتول لا بغينا نحطوها، سينو نقدروا نستعملوا حتى لو بلاطو بوحدو. اي جو تروفي كو سيت 8 اورو، ما كانتش غاليه. دونك عجباتني وخديتها. صافي بقى ليا هادو دي بتي بلاطو ان فيت دو ديكو. ولا انا درت فيهم لو شوكولا، فايت استعملتهم حطيت فيهم لو شوكولا جاو زوينين. دونك خديت الصغير والكبير. ان فيت ماشي خديت الصغير والكبير، كيكونوا بجوجهم مجموعين بحال هكا. خديتهم من بري مارك ب 11 اورو. فوالا فريمون كيجيو زوينين فوق لا طابل. فوالا كان هادشي هو اللي شريت في لا فيسيل من في هاد لا بيريود ديال لا فان داني. كيف ما قلت لكم من كارفور اكسيون. لي بري ايتي انتريسون.
Voilà, je voulais partager avec vous les bons plans de vaisselle pour ceux que ça intéresse. المهم j'espère ما نكونش طولت عليكم في هذه لا فيديو كما كنقول ديما. j'espère تكون عجباتكم aussi. لا عجباتكم ما تنساونيش من un petit like parce que ça fait toujours plaisir et ça encourage pour continuer. غادي نقول لكم تهلاو في راسكم. Au revoir et à bientôt ان شاء الله.